أنا هلا يا اخوان في البحر الميت. هاي البحر الميت. حلاوة البحر الميت يا اخوانا انه ما بتغرق فيه، في ملوحة شديدة جدا، بحيث انه انت المية بتحملك. شايف؟ طلع المية بتحملك حمل. شايف كيف؟ شايف رجلي كيف وين؟ بس بتنام على ظهرك هيك والمية هي اللي شايلك. ما بتغرق، ما فيش، لانه نسبة الملوحة فيها قوية جدا، فما بتغرق طبعا. طبعا سمي البحر الميت عشان خاطر ما في اي كائنات حية نهائيا. شايف؟ سبحان الله. بس يعني انا هسه في المكان هو الغريق يعني. سبحان الله يعني. بس اثنين يعني، تيجي هنا واثنين. هاي شايف نايم هو، ولا حتى بحرك ايدي ولا رجلي. بصور كمان. شايف؟ لكنك نايم على سرير، فما شايلك طبعا. نسبة الملوحة شديدة جدا، فعشان هيك المية حملاني يعني. سبحان الله يعني بدك تحاول، بس بدي احاول اوقف على رجلي، صعب. المية مجرد ما انزل اوقف على رجلي بتروح شيلاني مطلعني لفوق. صعب جدا اني اوقف على رجلي. اخوانا البحر الميت هذا موجود جنوب الاردن، يقع بين الاردن وبين فلسطين المحتلة. هي فلسطين المحتلة على الجانب الثاني، الصهاينة محررة. يعني بينه وبينها تقريبا قديش؟ 2 3 4 كيلو 5 كيلو الله اعلم. المهم على الشط الثاني فلسطين المحتلة اللي هم اليهود يعني.